سلام les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير. نتوما كتشوفوا la vidéo ديال هذا اليوم. اليوم كان عندي نهار عامر. المهم، في الصباح مشيت لل gynéco، دخلت لقيت الدنيا خاويه، جلست نصور بشوية عليا. المهم درت check-in ودخلت، الحمد لله كان كلشي لاباس، يعني غير check-up روتيني. ننصحكم البنات ما تغفلوش على راسكم، كل عام سيروا عند gynéco، ديروا check-up ديالكم. هنا كنطلع عليكم، كنقول لكم سلام، جالسة كنصور على خاطري، وفي الاخر لقيت بلي راه ممنوع التصوير اصلا. صافي، après سالينا، انا فرحانة الحمد لله. après مشيت ل Costco نتقدى، وطبعا بحال ديما فاش كندخلوا ل Costco كنكونوا عوالين على حاجة وحده، كنخرجوا بزاف بزاف بزاف، ال chariot عامر. يا هذا مكان. دابا كنشوف هاد الغلاي 26 دولار، هاد ال Ninja. déjà انا واخده mixeur ديال النينجا، زوين بزاف بزاف، ننصحكم بها البنات، غزال صراحه، ما ندمتش عليه. هاد air fryer. هنايا بقيت كنسعى كنشوف les machines ديال الاسبريسو. انا اصلا باغا نشري، على قلبي نشري اسبريسو، ومازال ما جبرتش. البنات اللي عارفين شي marque زوينة كتبوها لي في les commentaires عافاكم. المهم انا جالسة كندور وكندوركم معايا. هنايا الحوايج، طبعا كاين الحوايج، بعض المرات كنلقاو حوايج vraiment مزيونين بزاف في Costco. بحال دابا شوف هاد الكويتمات ديال الدار، شوف شحال مزيونين، الالوان ديالهم مزيونين صافيين. هنايا جيت جالسة كنشوف les MacBook. ايوا صافي، هنايا قاصده jewelry. طبعا اي مرة كنجي لل Costco ضروري كنبقى واقفة هنايا كنشوف حاجات اللي جدادين. شوفوا لي هاد les modèles شحال مزيونين، vraiment كيعجبني ال jewelry ديال Costco. وشوفوا لي هاد الحويلقات شحال مزيونين، هادو ديال 18 و vraiment كيحمقوا. وشوفوا لي هاد la montre، هادي اللي كتسمى montre، شوف شحال مزيونه، شوف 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 كتحمق ب 200 دولار، الصراحة غزاله غزاله. هادي انا كنقول لكم bye bye. هنايا كنشوف les barbecues، بصراحة ما كرهتش شي وحده صغيرة للعيد الكبير، العيد الكبير قرب، ما كرهتش شي باربيكيو صغيرة، ولكن هادو كيبانوا لي كبار بزاف. هذه فرفاره عجبتني مسكينه، شوف كتشوف الفوق هي. ايوا صافي، جلست ندور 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 في Costco، ما انا ندوركم معايا تشوفوا حتى نتوما. Après جيت نتقدى الفواكه. هنايا فواكه fresh، كيعجبني نتقدى الفواكه من Costco. هنايا جبرتهم واجدين caramel three leche، وكاينه حتى key lime tart، هادو vraiment كيعجبوني. وجيت ايضا نتقدى الحوت. We have to share it. You can't have all of them. Please claim it back. هنا كنحاول نبين لكم prices باش بلا ما تعذبوا تجيو. هنايا كنوريكم prices ديال organic تراب فين كيديروا les plantes. انا كيعجبوني les plantes صراحه. هذه زبيدة ب7.69. وهذا فروماج ديال كودا، انا كيعجبني كودا، دايرين له 5.89، vraiment زوين. هنايا الدلاح لقيتو داير ب6.89، vraiment ثمن مزيان، موالفه كنلقاه ب9.99. هنايا ال heavy cream creamers، وهذا طبعا ice cream، هذا كيعجبني بزاف ديما كناخذو حلال 10.99. الناس اللي عندهم ال outdoor ولا البالكون صغير، vraiment هاد الكريسيات عجبوني بزاف. فحتى انا ما كرهتش ناخذ شي واحد، مازال ما عرفتش ال décoration اللي باغا. هذه قهوه ديال كولومبيا، طبعا ما كاين ما احسن منها، كتعجبني حتى هذه سميتها Colombian، وكتجي حبوب، ولكن كاين بلاصه فين كتطحني الا بغيتو تطحنوها في Costco نيت. وهذه زيت الافوكادو organic مزيونه، كتعجبني نقلي بها بيض في الصباح الفطور. هذه زويته بلديه ديال Greece. التوب ديال هاد الصايه vraiment عجبني بزاف، مزيون، دايره 997. ما كرهتش يكون شي سروال بحال هكاك توب رطب خفيف. هادو حوايج د الرجال حتى هما كاينين، موجود بزاف. تيشيرت ديال Banana Republic حتى هي زوين بزاف. او هادو protein balls، الناس اللي يلاه بداو في الليتمون vraiment زوينين بزاف هاد ال protein balls، وحتى هاد ال protein milkshake زوينين بزاف، كيعاونوا في ال supply الناس اللي يلا les mamans جدادين اللي يلاه بداو في breast pumping وداكشي. هذا خبيز. هاد الكيك فكرتني بداك المسكوته اللي كنا كنديرو فاش كنا صغارين، الكيكه اللي فيها تقيبه في الوسط. هذا vraiment واعر مزيون بزاف، كيعجبوني هاد ال crunchy biscuit. هنايا طبعا كاين بزاف ديال les produits ديال ال visage et cetera. انا كيعجبوني هاد les produits Olay. هنايا بغيت ناخذ هاد lipstick تساتشو، ولكن ما عرفتش واش كيبقى ولا ما كيبقاش، donc صافي ما اهتميتش. après جالسة كندور نقلب على Maybelline mascara. هنايا عجبني هذا ال produit، فيه تميرات معمرين مزيون، الناس اللي كيعجبهم التميرات معمرين. صافي انا سالينا ماشي نخلصو. انا مشيت جالسة كنتساين راجلي على برا. الناس اللي كيعجبهم ياخذوا drinks مونادا ولا شي حاجة، كاينه بلاصة فين كتجلس وتاكل وتشرب وتاخذ بيتزا ولا تاخذ شنو ما بغيتي، كاينين هاد الطبيلات. après سالينا خرجنا في حالتنا باب ال chariot عامر. طبعا كنا جايين على حاجة وحده. جيت للدار كنوريكم اشنو خديت، ماشي كلشي طبعا. اصلا حتى 6:30 في التقضيه تفكرت نصور. المهم انا بديت كنصور لكم داكشي اللي مازال ما استفتو. عجبوني هاد الكيوي زوين بزاف، وهذا البيض طبعا، اللوز، شي حاجة ديال كل نهار، بطاطا حلوة وصافي. وهذه هي الماسكارا اللي كنت كنقلب عليها، انا جبرتها وخديتها. الناس اللي déjà مجربينها يقولوا لي في les commentaires واش زوينة ولا ما زويناش. ايوا هنايا عاوتاني خارجه اللي فيا ما هناني، خارجه ندور نتسارى قالك. مشينا لاورلاندو، بقينا كندورو شوية، جينا لهاد ال park، هاد ال lake سميتها Ola Lake، كتعجبني بزاف بزاف، فيها swan وفيها ايوز، فيها بزاف ديال الطيور اخرين. هنا يلا بدينا نتمشاو، هما بداو يبانوا لي البط والطيور وسنجاب. السنجاب كاين بزاف بزاف هنايا في امريكا، فيما مشيتي كتجبرو. هادو شحال مزيونين بحال une famille مع ال bébé ديالها. هنا يبداو كيبانوا لي داك الايوازات كبارين مزيونين بزاف، كيعجبوني vraiment vraiment، واعدين كبارين وبيضين وزوينين. الناس اللي قرابين لاورلاندو ننصحكم تجيو لهاد ال lake في هاد شهر ماي، كيكون ما كاينش برد بزاف، ما كاينش الصهد بزاف، يعني الجو مزيون. هي اصلا فلوريدا ما فيهاش شي الصهد، فيها شي البرد بزاف، mais الجو في ماي vraiment كيكون مزيون. انا كنت déjà جيت في راس العام، ولكن مجيه في ماي صراحة احسن بزاف، شميشه وجو مزيون. شوف هاد الممر شحال مزيون، شوف هاد الحمامة شحال مزيونه، والناس aussi كيلعبوا هنايا الرياضة. شوفوا معايا هاد الطائر، سبحان الله عجيب vraiment، عمرني ما شفتو حتى لهاد النهار. شوفوا كيفاش داير، انا جالسة كتصور معاه. هادي انا كنطلع لكم مرة مرة كنطلع لكم. هذه ال Dugway station، فين ما مشيتي في امريكا كتلقاها. الناس اللي عندهم dogs، كليبات اللي كيخرجوا كليبات معاهم. وهادو les baffles طالقين موسيقى مزيونه، نتوما سمعوا. وهنايا كاين داك الاصداف ديال البحر، انا كنوريكم شوية، ما عرفتش واش يبانو مزيان ولا لا. المهم واللي لاحظت واللي هاد البطات مولفين بزاف بالناس، يعني واخا كتقرب لهم ما كيتخلعوش وما كيهربوش. كاين الناس اللي كيشريو ماكله ويعطيوهم vraiment ظريفين بزاف. هاد البطات هادو اللي هنايا، شفتو شحال قربت لها واخا هكاك ما هرباتش كاع مني. Honestly it's really really beautiful. والله لا احسن حاجة تقدر الانسان يديرها هو يخرج يتمشى ويحيد عليه العكز. هنا يبانوا لي هاد السلاحف، سلاحف نينجا. شحال مزيونين سبحان الله، سلاحف مزيونين وكيعوموا في وسط الماء، vraiment منظر غزال ما شاء الله. هنايا شفت هاد البيسيكليت واقفه، هاد البيسيكليت ديال Uber ولا ما عرفت، ما عارفاش بالضبط، ولكن عارفه كتكره. يعني الناس اللي ما كيبغيو يمشيو اورلاندو ولكن ما كيبغيوش يدوروا بالطوموبيل، فكاينه هاد البيسيكليت كتكرا. وهادو les toilettes، restrooms، شوف كي باينين نقيقين مزيونين. صراحة ما دخلتش ولكن باينين على برا مزيونين نقيقين. هاد الايوازه هي وليداتها عجباتني وانا نصورها. هنايا كاينه بلاصة اللي بغى يشرب شي حاجه. صافي هادي انا فرحانة سدانه soulagée صراحه، بدلت الجو هنايا، راجعه في حالي وانا نتفكر بلي باقي خاصني نمشي نتقدى. ايوا ودزت ال Key Food وكملت التقضيه اللي خاصاني. يلا معايا نوريكم شنو تقديت. هو البنان الاصفر عارفه، هو البنان الخضر صراحة ما عرفتش علاش كيشريوه الناس. المهم كاينين les plantes، كاين الخضار، فواكه. Key Food صراحة كيبيعوا هادشي fresh وزوين، كيبيعوا حتى les plantes وهاد les seeds، اولا حنا كنقولوها الزريعه ديال النباتات. Vraiment عندهم داكشي مزيون، وكيبيعوا حتى هاد snacks. وكاين الاعشاب، الناس اللي عزاز عليهم الاعشاب، هنا كاين اعشاب، كاين الشيا، كاين بزاف الحوايج الصراحة اللي ما كنلقاهمش في بلايص اخرين. ايوا صافي هنا جيت كنتقدى les fruits اللي خاصيني. ايوا هي تبان لي هاد الدلاحه صفراء، صراحة عمرني شفت هاد الدلاحه صفراء، ما زعمتش عليها ناخدها. الناس اللي déjà مجربينها يقولوا لي الدلاح الصفر كيفاش داير، واش زوين ولا لا. هنايا ساليت التقضيه ومشيت ل la caisse باش نخلص. هنايا كنطلع ليكم vraiment vraiment عييت حيت النهار كامل وانا كندور. انا جيت نوريكم شنو شريت. هادي الربيع، قزبر ومعدنوس، ال courgette ولا قريعه خضراء، وشريت الرجله، لقيت الرجله كتباع حتى هي خديتها. خديت هاد العصير ما عرفتوش كي داير، خديت Ariel طبعا، الصابونات الحجرة. المهم انا نكمل لكم داكشي اللي خديت كامل وصافي. هنايا نسالي la vidéo، نشوفكم نهار اخر. Bye.